التكست بالإديت ممكن يغير أشياء كثير بشكل الإديت، تعطيه شكل وفلو أحلى، فمن المهم كإديتر إنك تعرف كيف تسوي الأنيميشن. ففي هذا الفيديو بوريكم كيف أنا أحب أسوي تكست أنيميشنز عشان تسوون زيهم وأحسن بإديتاتكم. في أكثر من طريقة أحب أسوي فيها الأنيميشن، فقسمت الفيديو لأكثر من جزء وبشرح كل الطرق والستايلات اللي أحب أسوي فيها التكست أنيميشنز. بنبدأ بأبسطهم وأسهلهم ونطلع للأصعب والمعقد أكثر. ولو ضغطت على الفيديو عشان تتعلم أنيميشن معين، هذولهم وجنبهم أوقاتهم تقدرون تسكبون الأنيميشن اللي تبونه وتشوفونه. نسوي تكست ونكتب فيه الكلام اللي نبيه. هذه اعداداتي انا اللي دائما يسأل الخط، اسم الخط جاثم، دائما احب اخليه على بولد واحط حوله ستروك. بالنسبه للتكست انيميشن ذا يعتبر اسهل واحد فيهم، لانه دائما احب اسويه باستخدام سكريبت اسمه تكست ايفو 2. طبعا انت بتحمل ذا السكريبت تحصله في موقع اي سكريبتس اند بلجنز. ذا الموقع مليان سكريبتات واشياء تقدر تضيفها لافتر. السكريبت هذا مره بسيط وسهل، ففكره السكريبت ذا انه يسوي لك انيميشن بطريقه سهله وسريعه بدون ما تحتاج انك تتعلم الفلسفه الزايده حقت الاكسبريشن والاشياء هذه. لما تيجي تحمله هنا تحصل المكتوب $30 لكنه مكتوب نيم يور اون برايس، يعني انت تكتب اي سعر تبي، فتقدر تكتب 0 وتروح تضغط اد تو كارت وتروح تسوي حساب وتحمله. ففي طريقه اسهل اللي هو انك تاخذه من عندي في سيرفر ديسكورد. سيرفر ديسكورد بيكون فيه كل شيء تحتاجه عشان تطبق ذا الشرح كامل، او حتى مو بس ذا الشرح، بعدين اذا نزلت شروحات او اي شيء كل شيء بتحتاجه بيكون في هذا السيرفر. فبعد ما تحمل السكريبت تروح عند ويندو تنزل تحت لما تحصل تكست ايفو 2. يمكن يفتح معك بالطريقه ذي. كل اللي عليك انك تمسكه من هنا تروح تحطه في اي مكان وتصغره كذا شويتين وبس كذا انت صار عندك تكست ايفو. بالنسبه لطريقه استخدام السكريبت بنروح عند التكست اللي بنسوي الانيميشن، نتاكد انه محدد من هنا، ونروح نضغط على علامه الزائد ذي اللي هي اد تكست ايفو. اول ما بتضغط الزر ما بيصير اي شيء، ولو شغلت ما بيطلع اي شيء، باختصار لانكم باقي ما حددتوا ايش تبغون يصير. في نفس الوقت بتلاحظون ان سوالكم كيف فريمات هنا، والكيفريمات عليها جراف سموث نوعا ما. هذه الكيفريمات خلوها لا تهون فيها شيء. تطلعون عند الافكت كنترولز، تروحون عند ترانسفورم. هنا عند الترانسفورم تحصلون كل شيء يمديكم تسوون الانيميت في ذا التكست. مثلا عشان اسوي التكست انيميشن اللي انتم تبون تسوونه تروحون عند سكيل تحطونه 0، وبذي الصورة صار عندكم التكست انيميشن اللي دائما نسويه. بالنسبة لو تبي تعدل عليه يمديك تعدل عليه بأكثر من طريقة، كلها سهلة وبسيطة. مثلا لو حسيت ان التكست انيميشن سريع شويتين او تبي مدة أكثر بين الحروف عشان تطلع، تحصل في شيء اسمه ديلي. كل ما زودته بيزيد الفرق بين الحروف وهي تطلع، طبعا كل ما قللته بيقل الفرق بين الحروف وهي تطلع. بس طبعا السكريبت ذا ما يسوي لك بس انيميشن للسكيل، تقدر تسوي انيميشن للبوزيشن بعد مثلا، بس مجرد انك تعدل البوزيشن من هنا هو بنفسه يسوي لك الباقي. او حتى مثلا لو زيد الروتيشن ل 90 درجة مثلا بيبدأ على 90 درجة ويرجع طبيعي. لو تبي تعدل على الجراف حق الانيميشن بس حدد الكيفريمين هذول وادخل داخل وسوي الجراف اللي يعجبك، وبس بذي السهولة يمديكم تسوون انيميت لاي تكست. بالنسبة لذا الانيميشن نحتاج سكريبت ثاني اسمه كاتانير او كوتانير او كوتانير، ما ادري whatever. المهم نفس الشيء، بتروح مقام اللي هو اي سكريبتس اند بلجنز، تحصل سعر $40. تقدر انك تاخذ نسخة تجريبية، لكن في طريقة عشان تجيب اللي هو عن طريق سيرفر ديسكورد. هذا التكست معقد شوي اكثر من تكست ايفو، بحيث انه يحول التكست حقك لشيء بلايرز ويبدا يحركهم بذي الطريقة. فبسوي خطوة خطوة كيف سويت الانيميشن ذا. اول شيء تحدد التكست، بعدين تروح هنا عند كاتانير وتروح عند حرف التي. هذا طبعا السكريبت مقسم لاكثر من جزء، كل جزء تسوي فيه مهمة معينة. اول خطوة طبعا تاكد ان التكست محدد من هنا، تروح عند اول جزء حق اللي اسمه تي وتضغط على اس اي بي الشيء ذا، تحصل ان اخفى التكست حقك وحوله لاكثر من لاير على حسب كم حرف عندك. لكن الفرق ان هنا هذا كان لاير تكست وهنا صار لاير شيب. اول شيء التكست هذا يشتغل بطريقه انه يحدد بدايه الحرف ونهايه الحرف، ويروح يسوي انيميشن بينهم عن طريق انه يوصلهم. بعض الحروف عندك زي الاي والاو حروف ثانيه ما فيهم بدايه ونهايه، عندهم بس بدايه. عشان نحل ذا الشيء نختار الحرف نزوم عليه شوي عشان نقدر نشوف، نجي هنا عند كلمه سيلكت باث، تحصل انه طلعنا النقاط ذي. تختار نقطه مثلا والنقطه الثانيه اللي شفته انا اختار، نروح بعدين عند البانل الثاني، بعدين نضغط على كلمه كت بعد ما حددنا ذول النقطتين. بهذه الطريقه عندنا في الشيب عندنا بدايه وصار عندنا النهايه. طبعا لازم نتاكد ان كل الحروف زي كذا، ونسوي نفس الشيء مع الاو، نحدد الاو نروح نسلكت باث، طلع لنا النقاط ذي. مثلا خلينا نختار دول النقطتين نضغط كت، صار في بدايه وصار في نهايه. ومن هنا تقريبا الباقي سهل لان ما بنتعمق اكثر في السكريبت. لو تبي تتعمق انت في السكريبت اكثر تقدر تروح مقام وتبحث عن السكريبت. كل هذه الاشياء بتحصلها في الديسكورد. الباقي الحين ان نحددهم كلهم ونروح عند حرف ال هذا ونضغط على كلمه اوتو، بنحصل انه قاعد يسوي كل شيء هو بنفسه. في نفس الوقت بعد ما يخلص نحصل ان الحروف اختفت، لكن لما نشغل بنحصل ان التكست انيميشن ذا طلع. طبعا نسوي كل لاير كالعادة كيفريمين، تقدر انت تعدل عليهم تسحبهم تعدل الجراف حقهم براحتك do whatever you want. طبعا بعد ما زود مدتهم احب اني احددهم كلهم واضغط اس عشان يطلع السكيل حقهم، واحط كيفريم السكيل واحط عند الكيفريم الثاني حق السكريبت، وفي البداية احط مثلا 60
بعدين اعدل الجراف حق السكيل زي كذا مثلا، بتحصل الشكل صار زي كذا. طبعا يمديكم تعدلون على الجراف تخلونه بأي طريقة تعجبكم، والشكل النهائي طلع معنا زي كذا. بالنسبة لهذا النوع من الانيميشنز يعتبر معقد شويتين او اعقد واحد فيهم، لانك تقريبا بتضطر انك تسوي كل شيء يدويا. عندي هنا 3 لايرات تكست، الاول مكتوب فيه ليمون، الثاني مكتوب فيه نوفا، الثالث مكتوب فيه نث. اوكي، اول شيء بيسويه اني بفرق كلمة ليمون لكل حرف موجود فيها، بخلي ال لحاله والاي لحاله والام لحاله. طبعا اقدر اني ادبل اللاير اكثر من مرة، وقد اكتب كل واحد ال وارجع مكانه، لكن هذا الشيء بياخذ وقت اكثر، وكذا كنت اسويه زمان. الحل اني اجيب سكريبت ثاني موجود بالديسكورد اسمه تايب. السكريبت هذا بعد يسوي لك اشياء كثير منها تكست انيميشنز، وبشرح عنه بعدين. لكن اللي يهمنا فيه الحين اللي هو اداة واحدة عند السكين هذه اللي هو اسمها سبليت تكست باي وورد. احنا ما نبي باي وورد، احنا نبي باي كاركتر. بنضغط كنترول شيفت ونضغط، بنحصل انه حط كل حرف بلاير لحاله. طبعا اسوي كذا مع باقي التكستات، واقدر احذف الباقي. بتشوف ان هنا صار بدل الموضوع يصير حوسه، وما تقدر تركز كل كلمه من معها. انصحك انك تختار اللايرز حق كل كلمه، وتجي هنا وتغير لونها بس عشان تقدر تفرق. والحين نبدأ نخطط كيف كلمة ليمون تتحول كلمة نوفا. اوكي، في التخطيط في اكثر من شيء لازم نفهم اول، لان الحروف اللي فيها حفر زي كذا زي الاي والاو، الاي اللي هنا في كلمة نوفا صعب شويتين انك تسوي لها مور او انك تحولها من حرف الى حرف، وما حد له خلق يسويها. اول شيء نبدأ نخطط بالحروف السهلة زي الان والال مثلا، دام انهم اول حرفين. اول شيء قبل كل شيء بسوي انيميشن سريع لكلمة ليمون. السريع بحط كي فريم بالسكيل الاساسي وكي فريم بالبداية نسبة 0، واسوي لهم جراف السريع. طبعا الشيء ذا طبعا بس عشان يعطيني انيميشن وما تكر الكلمة فجأة رسبنت عندي. اول شيء ابي اخلي حرف ال يتحول لحرف ال هنا. الحروف اللي ابيها تتحول، اي حرف ابيها يتحول، لازم اضغط عليه رايت كليك واروح عند كرييت وكرييت شيبس فروم تكست. تلاحظ انه سوى لك لاير فوق اللاير حقك الاساسي. اللاير الاساسي خلاص تقدر تحذفه ما له فايده، واللاير الجديد اللي سواه فيه كل شيء انت عدلت عليه، سواء من كي فريمز ولا انيميشنز ولا اللي هو. عشان نسوي افكت المور ننزل عند كونتنتس، نروح عند حرف ال وال مرة ثانية، حصل شيء عندنا اسمه باث، نقدر نحط له كي فريم. هذا هو الشيء اللي نبيه عشان نسوي لنا مور. نسوي كي فريم في نفس الوقت نروح عند حرف الان ونسوي نفس الشيء، رايت كليك كرييت شيب سم تكست، نروح نفتح هنا نفس الشيء، نروح عند ان باث. وهنا بعد ما نسوي كي فريم بننسخه، بنرجع عند اللاير حق ال ونضغط على كلمة باث ونضغط كنترول في عشان نلصق. تحصل انه سوالك انيميشن كذا على السريع خايس شكله شويتين. بتحصل انه سوالك افكت المور، لكن مشكلته في اخطاء وما هو سموث ابدا. طبعا دام انه خلاص خذينا الكي فريم هنا وحطيناه هنا في ال حق الان، نقدر نحذف هذا خلاص ما عاد له فايده، ونزيد مده هذا. هو سوى مور في الشيء ذا لكن ابدا ما هو سموث، فبدل الكي فريم اكثر وبسوي الجراف بشكل مره طبيعي للمكان اللي ابي اسوي فيه مور، لكن في نفس الوقت الحرف بعيد عن الكلمه. فمره ثانيه بجي هنا عند بوزيشن، رايت كليك سيبريت دايمنشن. بهذه الطريقه تكون انت فرقت الاكس والواي بوزيشن حق الحرف عن بعض. سوي انيميشن للاكس اللي هو يمين يسار، قدم لين ما يصير مع الكلمة، ولازم تحط على نفس الجراف اللي حطيته للباث. وبهذه الطريقة سوينا حرف واحد، والفكرة هي انك تسوي كذا لكل الحروف اللي تبي تسوي لها ذا الشيء. ادري انها عملية معقدة وتاخذ وقت مرة، لكن حاولت من قبل اني انا اكتب لكم سكريبت عشان يسرع لكم ذا الشيء، لكن طبعا النتيجة طلعت السكريبت هذا مرة انفنشت ويبي له وقت عشان اخلصه، وما بقدر اخلصه بنهاية الفيديو، فبحاول اني اخلصه باسرع وقت ونزله عندي بالانستا او انزل له مقطع الحالة اذا كان مرة كبير. فبحاول اني اخلي في السكريبت هذا كل الاشياء اللي تحتاجونها من الثلاث سكريبتات هذه. بالمهم نرجع للمور. طبعا اذا ما عجبني شكل المور حسيت انه فيه تقطيعات كثير، نجي هنا نضغط عند كلمة باث ونروح عند الكي فريم في البداية. لو نزوم شوية على الحرف بنحصل انه كلها نقاط وفي نقطة واحدة كبيرة تعتبر البوس بينهم، وهذه هي النقطة الاساسية اللي تتحرك من الحرف والحرف. فافضل خيار دائما نخليها ما تتحرك مرة عشان لا تبعص الانيميشن جد. بالكي فريم الاول بنحصل انه موجودة في تحت يسار عندنا في الحرف، في الكي فريم الثاني بنحصل انه موجود تحت على اليمين. فكيف نغير الشيء ذا؟ نجي هنا عند النقطة هذه مثلا عشان نحولها للباص، نضغط رايت كليك وماسك شيب باث ونخليه هنا set first vertex. بنحصل ان شكل المارف كامل تغير. نقدر نسوي كذا، نقدر نجرب مع كل النقاط اللي هنا الين ما نحصل واحد يعجبنا. وانت قاعد تغير الفيرست فيرتكس ان هذا الخط حق التايم لاين واقف على واحد من الكي فريم، لانه لو ما كان على واحد من الكي فريم سويت الشيء هذا بيسوي لي كي فريم جديد، وهذا الشيء ما ابي يصير ابدا وبيبعص الانيميشن مره. فبس تأكد انك واقف على واحد من الكي فريمز. لما توصل الانيميشن يعجبك تبدا تشتغل على باقي الحروف. الحين عندنا حرف الاي. حرف الاي صعب انك تسوي له مور في الحرف الثاني، وفي نفس الوقت لاحظت ان حرف ال لما هو قاعد يتحول على الان قاعد يمشي من فوق الاي، فبسوي نزيد مده الاي مثلا. بعد ما ازيد مده الاي افتح البوزيشن اكس واسوي انيميشن واروح يتجه للاتجاه الثاني. اي انيميشن بسويه لازم اتاكد ان عنده نفس الجراف وعلى نفس المكان. صار عندي ذي الحركه
الحين باقي اني بس اخلي كأن ذا الحرف ياكل ذا الحرف عن طريق اني اجي احدد الاي وامسك التول حق الماسك واسوي ماسك على الاي مثلا زي كذا، واخلي مسافة فاضية وراك. هذه الطريقة. لما بعد ما اسويها بحصل ان حرف الاي اختفى. طبعا انا قاعد اسوي ماسك على الاي، ال ما له اي دخل. بجي هنا وافتح عند الماسك واخليه انفرتد عشان يحسب الاشياء اللي خارج الماسك ذا. بعدين بفتح الماسك وبفتح الماسك باث هنا، وبسوي انيميشن ان هذا الشيء يتحرك، ان الماسك باث يتحرك من هنا لهنا، وكالعاده احط نفس الجراف على نفس المده. بهذه الطريقه انا اكون اخفيت حرف الاي، والحين بشتغل على حرف الاو. حرف الاو طبعا فيه حفره، فصعب ان نسوي له مورف لاي حرف ثاني، فبدال ما اسوي له مورف بسوي له انيميشن سهل. برجع الاو لبدايه الانيميشن، لبدايه الكي فريمات حقت المورف الحروف الثانيه، وبمد لنهايه الكلمه. بسوي انيميشن سكيل مره بسيط، بعطي كي فريم هنا بنسبه 100 وفي البدايه بنسبة 0 عشان يكون حجمه 0 ويكبر، وزي ما تعودنا نسوي نفس الجراف. صار عندنا هذا الشكل. بجي الحين على حرف الام، بلاحظ انه ما في حفرة، فاقدر اسوي له مورف لحرف الفي مثلا. بنعيد نفس الشيء اللي سويناه بالبداية، اخذ حرف الام وازيد مدته، رايت كليك كرييت شيء from text، واحذف الاساسي لانه ما احتاجه، اتعلم اروح عند كونتنت ام بسوي كي فريم للباث، باخذ الباث حق الفي واخليه يتحول للام عن طريق اني اسوي رايت كليك الفي كرييت شيء from text، افتح الفي كونتنتس في واسوي كي فريم وانسخ الكي فريم وانزل عند الام واحدد الباث حق الام واضغط كنترول في، ونفس الشيء احرك عشان يرجع للفي الاساسي، واحذف الفي اللي فوق لانه ما عاد احتاجه بعد. سوالك انيميشن هنا لكن شكله مكسور وشكله سيء ومكسر وحالته حاله. الحل الشيء ذا ان اجي هنا مثلا عند النقطه الاساسيه، ان اجي هنا واحدد حرف الام من هنا، تطلع لي النقاط ذي كلها، اروح عند اي نقطه ثانيه مثلا واقعد اجرب رايت كليك ماسك اند شيب باث واخليه في سيت فيرست اند، تاكد اني طبعا واقف على الكي فريم الاول مثلا، تحصل يتغير شكل الانيميشن عندك، لكن لا يزال ماني فرحان بذي النتيجه. بروح عند نقطه ثانيه مثلا رايت كليك سيت فيرست اندكس، وتقعد تعيد المرحله ذي لين ما يطلع لك انيميشن شكله مو سيء، وبعد هذول تسوي لهم جراف صار عندك انيميشن احسن. اذا لا يزال تحس انه في تكسير وشكل الانيميشن مو عاجبك، فبتاخذ لك حرف الفي هذا تحطه ورا في الخلفيه وتقلل الشفافيه حقته، وتقعد تمسك الباث وتقعد تحركه زي كذا وتسوي الانيميشن كبير. طبعا ما في داعي تسوي هذا كله، طبعا التكسيرات البسيطه ذي ما حد بيشوفها مع تحريك وباقي الافكتات والاشياء اللي انت بتحطها عليه. فاختصار الطريقه هذه كلها عباره عن انك انت بنفسك تلاقي طرق كيف تحرك الحروف من مكان لمكان ثاني. بالنسبه للحروف او ان هنا بس بسوي فيهم انتقال سكيل عادي، ابى اخلي السكيل حقهم يتحول من 100 ل0 عشان يختفون كالعاده جراف. صار عندنا كذا الشكل. وبالنسبة للإيه في كلمة نوفا تسوي له سكيل مع opacity مثلا زي كذا مثلا، لكن في الحالة ما تحتاج opacity تقدر تشيله وبيطلع من هذا الشكل. والحين بنسوي نفس الشيء اللي سويناه من كلمة ليمون لنوفا، بنسوي كلمة نوفا إلى نث. هذه المرة الموضوع أسهل شويتين لأن ما علي إلا أني آخذ حرف الإن في كلمة نوفا وأحركه لين ما يصير في كلمة نث، وكل الثلاث حروف الباقية في كلمة نث ما فيهم أي حفر، فأقدر أسوي لهم مورف براحتي. ببدأ أول شيء بحرف الإن. طبعا لو نجي عند الإن هذا بنلاحظ أنه في اللير اللي اسمه ال لأن كان ال من قبل بعدين تحول لإن، كل اللي علي إني بس أزود مدته وأحركه لين ما يصير عند مكان الإن حقته في كلمة نث، وأسوي الجراف مرة ثانية. طبعا بعد ما حطيت ذا اقدر احذف الان حق كلمه نث لانه ما عاد احتاجه. وبالنسبه لحرف الاو في كلمه نوفا زي ما سويت الانيميشن في البدايه بسوي له نفس الانيميشن، لكن الحين بخليه يختفي طريقه اني اخلي السكيل حقه 0، بسوي الجراف. باختصار الورك فلو حقنا ان نشتغل حرف حرف بعدين الحرف اللي بعده والحرف اللي بعده في الكلمه الثانيه نفس الشيء. بالنسبه لحرف الواي مثلا اقدر اخليه في البدايه يكون حرف الفي دام ان شكلهم يشبه بعض، وهذا اللي بسويه. اول شيء بضغط رايت كليك على الواي كرييت شيب فروم تكست بس عشان اخذ الكي فريم وبنسخه، بعدين اروح عند حرف الفي اللي هو موجود في لاير الام وازود مدته، واجي هنا واحدد الباث واضغط كنترول في كذا تحول لحرف الواي، واحرك مكانه عشان يروح لين عند الواي في كلمة نث، واحذف الواي في كلمة نث لأنه ما عاد احتاجه. بعد ما سويت الجراف كذا صار شكله كذا. كنت خلصت من حرف الفي في كلمة نوفا واشتغلت على حرف الواي في كلمة نث، لكن بالنسبة لحرف الاي في كلمة نوفا بسوي له نفس سالفة الاو انه يختفي عن طريق السكيل. وباقي عندي اخر شيء اللي هو التي والاتش في كلمة نث. طبعا في شيء انتبهت عليه لما خلصت الانيميشن اللي هو ان شكل حرف الاو والاي بيكون شكلهم احسن لو كان الاو تحت حرف الواي والاي تحت حرف الاتش، فبس عشان يصير شكله احلى بس تاكد ان الاو تحت الواي في اللايرز والاي تحت الاتش في اللايرز. بعد اقدر اسوي لهم زي ما اخفيت الاي في البدايه واخليهم يطلعون من حرف الواي مثلا. عشان اسوي ذا الشيء امسكهم وانزلهم الين ما يصيرون تحت حرف الواي في نفس الوقت، وارجعهم هم الاثنين لبدايه الانيميشن، واسوي كي فريم البوزيشن والاكس والسكيل وخليه يكون صغير مثلا ويبدا من اليسار، واعطي الكي فريمات مع باقي الكي فريمات، ونفس الشيء للاتش انيميشن بوزيشن كي فريمات هنا يكون صغير ويكون على اليسار، واسوي لهم كلهم جراف بيطلع من الشكل ذا. اقدر نخفيهم بنفس الطريقه اني امسك الماسك واسوي ماسك على الحرف زي كذا، حرف الفي طبعا وانا محدد حرف التي، وتخلي مسافه فاضيه وراهم. اروح عند الماسك وخليه انفرتد، احرك الباث من هنا تحرك زي حرف الواي بالضبط بهذه الطريقه والجراف، واسوي نفس الشيء للاتش ماسكس انفرتد، وهذا هو الشكل النهائي.
هنا تكون نهاية الشرح. اتمنى انكم تعلمتوا شيء واستمتعتوا، ولو عندكم اي اسئلة الانستا والديسكورد موجودين، وسيرفر الديسكورد اللي بتحصل فيه كل شيء تحتاجه عشان الشرح.